العظيم، مباراة جميلة جميلة جدا. مبروك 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 الدوري والفوز برشلونه. Visca Barça، Visca Catalunya. مبروك البرشلونه وحققنا الدوري، ولا دوري ولا كاس، خلي يطلعون برا ذول الخياس. ما عندي شيء اسولفه وياكم. خلصنا هاي ليجا ملك، كل البطولات اغطيه، والله اغطيه، يعني ما اقدر احكي وياكم. طبعا نحكي لك على الاجواء اليوم هنا، الدنيا حارة وشباب، الكهرباء ماكو، السبلت طافي وتبليط ماكو، تبليط ماكو. يعني ما اعرف شنو اقول لك، احكي احكي ما تحكي. فايزين، احنا فايزين 5. هذول بتيتي، هذول بتيتي. الف مبروك للبرشا، يستاهلون. والله يستاهل. فريق مثابر. والله يستاهل. مدرب راقي، جمهور راقي، جمهورنا العربي راقي، الله يحفظهم ان شاء الله يا ربي. والبرشا مستواه ان شاء الله اعلى واعلى، وكيس الريال اليوم صار ابو ال10 مو ابو ال15. يعني الفوز يخبل، ما شاء الله يشك شك. يعني ثلاث مباريات ما ادري اربع، كلها سحل سحل سحل، والاخيرة 5. يعني يذكرونا بيكي بسوالهم، بيكي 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 سوالهم.